بسم الله، توكلنا على الله. السلام عليكم. جيت اليوم نهضر لكم على واحد الكتالوج، واحد الشركة فينسي. بالنسبة لي انا خديت من عندها هاد les commandes هذا غير اليوم، كومونديتو البارح وصلوه ليا اليوم. بالنسبة لهاد الشامبان ديال البصله والثومه، gel douche، كريم الشمس، المرطب لليدين، كريم التجاعيد. بالنسبة لهاد ال gommage كاين في الكتالوج حتى هو عندي، فيه شله من حويجات زوينين. نتمنى تدعموني وتعاونوني تشجعوني باش نخدم عليها. بالنسبة لهاد الشامبان تا هو ديال التمر، فيه السيروم، فيه الزيت ديالو، فيه يعني مواد اللي حافظه على الشعر بالنسبة للمهتمه بالشعر ديالها. وكذلك كاين هذاك الشامبان نيت ديال الثوم والبصله، كاين ديال الثومه بوحدو، على حساب كل واحد واش بغى، نفس الثمن. نتمنى تعجبكم الفكرة وغنخلي لكم فيديوهات الشرح ديال كل واحد على هاد البرودويات اللي كاينين في هاد الشركه. ونتمنى البنات تعجبكم الفكرة وغنخلي لكم الرابط ديال numéro التليفون ديالي، واللي بغى شي حاجة بالنسبة للبنات في اي بلاصة في المغرب كتوصل ليه حتى للدار.